اكتشفوا أن أصل الولادة من الذكر والأنثى يرجع للرجل وماء الرجل، وأن المرأة ما هي إلا صبغيات تعطيك اللون وتعطيك الأشياء، لكن هذا ذكر وهذا أنثى، هذا من مني الرجل فقط. واكتشفوا هذه الحقيقة فوجدوا أن القرآن قد أثبتها. قال تعالى في هذا الباب: قبلها لم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه، أي من المني الذي يمنى من الرجل، الزوجين الذكر والأنثى. أيضا اكتشفوا أن ماء الرجل ينزل من صلبه من الظهر،